عليكم ورحمة الله وبركاته. تلاميذ سنة ثانية بكالوريا. دونك كونسيرنون أول درس في البكالوريا غنحاولوا نبداو بالدرس ديال لا كونتينيتي. دونك ما نحاولش نطول عليكم، غنحاول ندير فيديو قصير ما يفوتش 10 ديال الدقائق. دونك الدرس العنوان ديالو لا كونتينيتي. لا كونتينيتي هذا الدرس هذا هو درس مهم في السنه الثانيه بكالوريا، ولكن ما يمكنش نبداو فيه الا ما كناش كنتقنوا لي ليميت، الا ما كناش كنضبطوا كاع لي تكنيك ديال لي كالكول ليميت، الا ما كناش. دونك اللي باغي قبل ما تبدا هذا غتشوف لي بارتي اللي راهم قبل، كاين تقريبا شي 7 ديال لي بارتي، كيلكو تكنيك ديال لي ليميت، كيفاش كنحطوا لونسومبل ديفينيسيون، كيفاش نحسبوا، كيفاش نحددوا لو سيني دان بولينوم. دونك هادو كاملين كاينين في واحد 7 فيديوهات قبل من هذا. دونك حاولوا تشوفوهم عاد تبداو هذا الدرس هذا لا كونتينيتي. الدرس راه بسيط، ولكن فين غنلقاو المشاكل؟ غنلقاو المشاكل في الكالكول ديال لي ليميت. دونك غير كنهضروا على لا كونتينيتي غادي نبقاو نهضروا على الليميت، بين ان واحد. دونك بحال الفقره الاولى غادي تكون هي لا كونتينيتي. دونك الفقره الاولى غتكون هي لا كونتينيتي او ان بوين، او ان بوين اكس 0. دونك فاش نقولوا لا كونتينيتي او ان بوين اكس 0 خصني نحسب واحد لا ليميت. الخاصيه شنو كتقول؟ قبل ما نحط الخاصيه غنحاولوا نشوفوا الا كانت عندي هذه الداله. دونك ها هي. دونك عندي هذه الداله. دونك عندي الداله على هذا الشكل هذا، هي داله. هاد الداله هذه الا شتي، الا مشيت دابا جيت نرسمها كنحط يدي وكنبقى غادي وكنرسم. دونك هذا هو المعنى ديال لا كونتينيتي، الداله غاديه متصله، ما هزيتش يدي، غادي وانا كنرسم. العكس ديال هاد الداله، هاد الداله غادي نرسم وغنهز يدي نرتاح شي شويه وغنعاود نمشي حتى لهنا ونبدا نرسم. دونك هذه داله غير متصله وهذه داله متصله. فيما يخص الداله المتصله، دابا الا جيت من انطلاقا من التمثيل اللي بيني وقلت لكم حسبوا لي الصوره ديال اف، الصوره ديال جوج، يعني اف دو 2. باش نحسب اف دو 2 انطلاقا من لا ريبريزونطاسيون غرافيك، دونك هذا غنسميه هنا سي دو اف، لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو اف. صافي، هذا اللي بالخضر هو سي دو اف. مزيان. دونك دابخي لا كورب يمكن لي نجبد ليماج دو 2 اف دو 2. اف دو 2 شكون هي؟ هي 3. ها هي. نقدر نجبد شي نقطه واحده اخرى، نقدر نجبد اف دو موان 1، اف دو موان 1 حتى هي 3. دونك يمكن لينا عددين نلقاو لهم نفس الصوره، وما يمكنش ان عدد واحد نلقاو له جوج الصور، ما يمكنش. دابا نحسب اف لي جوج نلقى 3 ونعاود نحسب اف لي جوج نلقى 4، لا ما يمكنش. دونك هذه ما كتسماش كاع فونكسيون. مزيان. دونك بالنسبه لهذه الداله هذه، دونك هذه داله متصله. اشنو هي الداله المتصله؟ واش كتقول لنا الخاصيه ديال الداله المتصله؟ كيقول لك ان باش نقول واحد لا فونكسيون اي كونتيني اون اكس 0، خص لا ليميت ديال ديك الفونكسيون تكون كتساوي ليا اف دو اكس 0. لا ليميت ديال ديك الفونكسيون كون اكس طون اكس 0 غتساوي لي اف دو اكس 0. انا نكتب الخاصيه ونوضح لكم، نكتبوا الخاصيه ونوضح لكم. دونك الخاصيه كتقول لي بانه اف اي كونتيني، اف اي كونتيني اون اكس 0 هادي ايكيفالونت، يعني نقدر نمشي من اليمين ونقدر نمشي من اليسار، ايكيفالونت ديال لا ليميت كون اكس طون فيغ اكس 0 دو اف دو اكس ايت ايغالا اف دو اكس 0. دابا لا ليميت فوقاش نحسبوها؟ دابا لا ليميت الا جينا نشوفوا لا ليميت شنو معنى ديال لا ليميت؟ يعني فاش كتمشي اكس، فاش بحال دابا في هذا المثال فاش كتمشي اكس اكس 0 نعتبروا هاد اكس 0 هو جوج، فاش كتمشي اكس اكس 0 سواء من جهه اليمين سواء من جهه اليسار. دونك شوفوا من جهه اليمين من جهه اليسار. دونك فاش كتمشي اكس لجهه 0، يعني اكس كانت هنا، ها هي كتعطيني هذا العدد. مثلا نبدا من هذه القيمه، اكس كانت هنا كتعطيني هذا العدد، اكس كانت هنا كتعطيني هذا العدد، اكس كانت هنا كتعطيني هذا العدد، اكس غادي وكتقرب من جوج من جهه اليسار. شاش كتعطيني؟ يعني قد ما غادي قد ما كنقربوا دونك انا غادي في هذا الاتجاه، قد ما تنقربوا من جوج قد ما اف اكس كتقرب من 3. ها هما القيم اللي كنلقاو فين غاديين لعند 3. دونك لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ 3 على اليسار راه هي 3. ونفس الشيء الا بديت كنقرب من جهه اليمين، مثلا عندي اكس قريبه من جوج جاتني هنا، غادي تجيني هنا عاوتاني هنا، غادي تجيني هنا عاوتاني هنا، غادي تجيني هنا. دونك قد ما قربت من جوج قد ما قربت من 3 من جهه اليسار. دونك يعني لا ليميت دو اف دو اكس
لا ليميت دو اف دو اكس يعني اكس فاش كتمشي لعند جوج راه اف لي اكس كتمشي يعني اف لي اكس كتمشي لعند 3. دونك هنا في هذا المثال هذا اشنو الا حسبت لا ليميت دو اف دو اكس، حسبت لا ليميت دو اف دو اكس ولقيتها كتساوي الصوره. دونك ديجا كنكون حاسب انا اف دو اكس 0 في هذا المثال غنحسب. دونك عندي الليميت نتاع هاد لا فونكسيون، لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون هادي. دونك عندي لا ليميت دابا هذه هي الخاصيه، اعتذر هذه هي الخاصيه اللي عندنا. دونك عندي اف دو 2 دابخي لا كورب اف دو 2 شكون هي؟ اف دو 2 هي 3 تفاهمنا عليها ياك. ولا ليميت نتاع هاد الداله كون اكس طون فيغ هاد 2 شكون هي؟ هي 3. دونك من هادو بجوج باردون من هادوش بجوج اش كيبان لينا؟ تيبان لنا بان لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ 2 راه هي 3. واشنا هي 3؟ هي اف دو 2. دونك ها الخاصيه تحققات. الا حسبتي لا ليميت دو اف دي كون اكس طون فيغ اكس 0 ولقيتيها كتساوي اف لي اكس 0 كتقول بان اف ايت اون فونكسيون كونتيني. مزيان، نتمنى يكون هادشي واضح. نمشيو نشوفوا الحاله الثانيه ديال هاد المثال. دونك نحاولوا نشوفوا هاد المثال. فوالا نشوفوا هاد ليكزامبل هذا ديال واحد لا فونكسيون اللي قلنا ني با كونتينيو، يعني فاش كنمشي انا غادي هزيت يديا. هاد العلامه كتعني ان دابا الا شفنا بعدا اف لي واحد الصوره ديال واحد، الا جيت نشوف الصوره ديال واحد تعطيني 1.5 والصوره ديال واحد كتعطيني 3. وهذا الشيء ما يمكنش ان اف لي واحد تساوي لي عدد واف لي 3 كتساوي لي عدد. دونك هنا باردون دونك نشوفوا هاد اف لي واحد. اف لي واحد كنشوف هاد العلامه اللي دايرين هنا كتعني بان هاد الواحد خارج ما داخلش صافي. دونك الا بغيت نحسب اف لي واحد راه ما غاديش نمشي لهادي. اف لي واحد غنشوفها هي هادي، دونك هي 3. غنمشي نكالكولي لا ليميت ونشوف فاش اف لي اكس كتقرب من واحد فين كتكون غاديه سميتها، فين كتكون غاديه اف لي اكس صافي. فاش كتكون اكس كتقرب من واحد فين كتكون غاديه اف لي اكس. دونك شوف معايا مزيان. دونك قد ما قربنا من واحد دونك ربما حنا على ما قربنا من واحد في هذه القيمه اف لي اكس كتعطينا هنا. فاش كتكون اكس 0 غاديه هنا اف لي اكس كتجينا هنا. فاش كتكون اكس 0 جايه هنا اف لي اكس جايه هنا. فاش كتكون اكس 0 جايه هنا اف لي اكس جايه هنا. دونك حنا غاديين قد ما قربنا من واحد من جهه اليسار قد ما كنقربوا من 1.5. مزيان. ومن جهه اليمين دابا هذه من جهه اليسار. دونك قد ما قربنا من جهه اليسار لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ 1 ا غوش كنمشيو جيت في 1.5. وهذا 1.5 راه ديفيرون لاش الاف دو 2. حنا قلنا اف دو 2 هي 3. شوف من جهه اليمين من جهه اليمين كانت اكس هنا حنا غنخرجوا هنا، كانت اكس هنا حنا غنخرجوا هنا، كانت اكس هنا اف لي جات لهنا. يعني قد ما قربنا دونك لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ واحد من الجهه ديال اليمين غتعطينا 3. وهاد 3 هي اف دو 1. مزيان. دونك هنا اش كنقولوا بان هاد لا فونكسيون ني با كونتينيو في ديك النقطه، ني با كونتينيو في الان. دونك هاد لا فونكسيون اف ني با كونتينيو au point ولا en 1 صافي. au point x0 est égal à 1. دابا هادي ني با كونتينيو علاش؟ حيت مازال ما هضرت لكمش على لا كونتينيتي ا غوش ا دروات. دونك فاش كتكون عندي هنا دابا شفنا لا كونتينيتي هادي راه كونتينيو ا غوش كونتينيو ا دروات وهذيك ني با كونتينيو ا غوش صافي. وخصها تكون يعني الا بغيت دونك غنمشي للخاصيه باش غنشوفوا الخاصيه ديال لا ليميت ا غوش ا دروات وغنعطيكم الخاصيه ديك الساعه تستوعبوا. دابا حاليا لقينا لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ 1 لقيناها كتخالف لنا اف دو جوج. دونك يمكن دابا هنا غنقولوا بان لا فونكسيون ني با كونتينيو. دونك نشوفوا هذا المثال. دونك عندي اف دو اكس كي تيغال لا راسين دو اكس او كاري بلس 1. اسكو اف اي كونتينيو اون 0؟ اول حاجه غنديرها نحسب بعدا اف دو 0. اف دو 0 غتعطيني 0 بلس 1 اللي هي راسين دو 1 اللي هي 1. مزيان. غنمشي نحسب لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ 0. لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ 0 هي لا ليميت نتاع الراسين دو اكس او كاري بلس 1
quand x tend vers 0. إلا شفنا لا ليميت ديال هاد لا ليميت هادي دونك غنديرو تعويض مباشر 0 بلس 1 دونك غتعطينا حتى هي 1. وشنا هي ال 1 هي f de 0. Donc puisque la limite de f de x égale à f de 0, donc f est continue en 0. نتمنى يكون واضح هذا مثال بسيط غير باش نفهموا به. نحاول نشوفوا هذا المثال. دونك نفس الكيستيون اسكو اف كونتينيو زيرو. دونك هنا كنقدو دابا غير في هذا الاولى نبقاو نطرحوا السؤال هكا ما ديما كيبقى يقول لك مونطري كو اف اي كونتينيو اون زيرو او لا ايتوديي لا كونتينيتي اون زيرو. دونك عندي هاد لا فونكسيون اف دو اكس كتساوي لنا لا راسين دو اكس بلس 1 موان 1 سور اكس و اف دو زيرو كتساوي لنا 1 دومي. هاد لا فونكسيون خصني نتعامل معها. دونك هنا عطاوني اف دو زيرو دونك غنخليها غنمشي ديريكت غنكالكولي لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فيغ ديك النقطه اللي طلبوا منا هي زيرو ماشي ديما كتكون زيرو. دونك في هذه الحاله غنشوفوا في زيرو لانه معطينا زيرو. مزيان هاد لا ليميت هي هذه لا ليميت راسين دو اكس بلس 1 موان 1 سور اكس كون اكس طون فيغ زيرو. اش كتعطينا هنا زيرو 1 موان 1 هي زيرو على زيرو. دونك هذه فورم انديتيرميني. دونك خصني نتصرف هنا. التصرف اللي كيبان لنا الحاجه الوحيده اللي كتبان لنا نديروها شنو هي اننا نضربوا في الكونجوغي. دونك هادو نبين لي تكنيك ديال الكالكول ديال لي ليميت. دونك خصنا نكونوا كنضبطوا كاع لي تكنيك ما نبقاوش نحصلوا في لي ليميت صافي. دونك هنا اش غتعطيني هادي غنحاول نمشي في هاد لا ليميت اش كتعطيني. دونك الكونجوغي ديال اكس بلس 1 موان 1 شنو هو الكونجوغي ديالو. دونك نعاود نكتب ليكسبرسيون ديالي. الكونجوغي انا نكتب بلون مغاير اللي هو اكس لا راسين دو اكس بلس 1 عوض هاد الموان نعاود نزيد بلس 1 وضربت في الكونجوغي لتحت الفوق ونضرب فيه حتى لتحت. دونك الغاسين دو اكس بلس 1 بلس 1 صافي. مزيان دابا الكونجوغي كيفاش كنضربوا فيه شنو كيبان كتبان المستقله الهامه ليدونتيتي ريماركابل نيميرو 3. دونك ا او كاري موان بي او كاري. دونك هذه غادي تعطيني لا غاسين دو اكس بلس 1 او كاري موان 1 او كاري. او لتحت هنا واحد الخطا درتو فادح. ما كنساش الليميت حتى ما ننساش الليميت حتى تحيد لي اكس حتى نمشي للتعويض. دونك مازال اكس كاينه ما ننساش الليميت. دونك كون اكس طون فيغ زيرو دونك هذه غتعطينا اكس الغاسين دو اكس بلس 1 بلس 1. مزيان دونك هنا غادي تعطيني هاد لا ليميت. دونك لا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو هاد الغاسين مشى مع هذا تبقى اكس بلس 1 الان مع موان 1 مشى بقات الاكس مشات مع الاكس غتبقى ليا 1 غاسين دو اكس بلس 1 بلس 1. شوف معايا مزيان هنا مشات الكاري مع الغاسين ياك اش بقات اكس بلس 1 موان 1 مشات الان مع الان بقات اكس مع الاكس مشات تبقى لي هنا واحد ويبقى لي هاد ليكسبرسيون هذا صافي. دونك هنا غندير التعويض دابا ما غاديش نكتب الليميت غندير التعويض ديريكت 0 بلس 1 هي 1 1 بلس 1 هي 2 دونك عندي هنا 1 دومي وهاد 1 دومي شكون هي اف دو 0. دونك اش يمكننا تنقولوا بان لا فونكسيون اف دونك اف اي كونتينيو اون 0. نتمنى يكون هادشي واضح ونحاولوا ننتقلوا للفقره الثانيه لا كونتينيتي ا غوش et la continuité à droite. Salam alaikum wa rahmatullah.